الدقان في الباب الوالده. ويلي، شكون غيكون كيدق؟ ولا جاي شي واحد؟ ما عرفتش يا ماما. ايوا الحمد لله بعدا غير ملي الدار مجموعه. نوض نوض السي محمد، شوف شكون كيدق. واخا، وبحال والو يا هدى، يكون هذا غير مول الضو عاود. امي لاله مرحبا، مرحبا مرحبا امي لاله، زيد زيد امي لاله، دخل، مرحبا الوالده، هادي راه امي لاله جات. المهم تي جات. ربي يا ربي يا ربي، ربي يا ربي. السلام عليكم. مرحبا والف مرحبا بك امي، مشي نهار كبير هذا، سيدي سيدي. كبير هذا ملي جيتي عنداتي. مرحبا بك الحبيبة ديالي، سيدي سيدي، مرحبا. انا غنمشي نسد الباب الوالدة ونجي. زارتنا البركة امي، انت توحشتك الحبيبه، توحشتك. حيدي عليا الهي، حيدي عليا، ما تسلمي عليا ما نسلم عليك. توحشتوني عليها حضرتوني وانتم درتو داك الشي حسي مسي، لا عين شافت لا قلب وجع. انا علاش داويه يا امي؟ داوي على داك الشي د ولدك عبد العالي، سبعتو سميتو وفي ماك يا رقيه ما تسنيتو يا الله يا امي الله، وانا عارفه اني نديرها. ايوا راك درتيها درتيها يا رقيه. لا حول ولا قوة الا بالله. ودابا غير جلسي يا امي، جلسي جلسي وانا غادي نشرح لك، جلسي. انا جالسة انا جالسه، وانت عندك ما تشرح الله لي. يهديك امي، الله يهديك امي، راه ماشي انا راني كنت باغا نتسناك حتى تجي من السفر. راه الزربه كاملة داروا هذاك نسابنا ديال الويل، هما اللي قال لك مزروبين، وراك عارفه ولدي عبد العالي غير مبهطط، اللي قالوها له تيديرها. شراو الحولي وذبحوه لراسهم، وغير على السمية درنا حاله. ايوا واشنو سماوه؟ انا امي لصقت ليهم في بوشه على سميه المرحوم، وداك طيحت الشهر ديال الياقوس، قالت لك والو نسميوه عبد الباقي، ولكن في التالي سماوه امين، داروا الخاطر لمو. يا شويني فيك مرا، وعلاش خليتيهم يسميوه اللي بغاو على بال بوشتا؟ ويلي يا امي ما قديتش، راه مولي احمد هو اللي كاع فصل بيناتنا وزاد معاها باش سماوه، وانا داك الساعة اش بقى ليا ما نزيد نهضر. خيار، ايوا حتى يجي ونتفاهم معاه مزيان. تبارك الله. هدى. نعم جداتي. ما توحشتيش جداك؟ لا والله حتى توحشتك جده بزاف. تبارك الله وليتي عزبه، خاصنا غير نزوجوك. واش ما ناوياش تزوجي بنتك رقيه؟ ويلي يا امي راه مازال صغيرة. اش من صغيره، انا قدها، راني والدك ووالده طاش خوتك. ايوا مولاي احمد كيقول خليها حتى تسالي قرايتها بعدا. ايوا خذوه ليها، يكون شريف ولا بناني. اجا هدى حدايا ياش. واخا واخا جده واخا. اجا بنيتي جلس حدا جدك، جلس جلس. تبارك الله تبارك الله، كبرتي وزيانيتي وليتي عروسه. هكا بنيتي هدى شد. ويلي يا ماما بلا ما تحتاج تغمز، راها غير درهم. شدي وما تديهاش في يماك، شدي هاك. الله يعطيك الخير جده. ايوا يلا هدى نوضي تقعدي صوبي لحناك شي كاس داسه، يلا. واخا واخا ماما. تبارك الله تبارك الله، والصلاة على النبي عليك بنيتي يا هدى، تبارك الله. ومالك داك صفريت الكمارة انت كتشوف فيا ها؟ لا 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 والو جده شي والو. ايوا يا جيت انت جلس حدايا، راني جايبه لك انت شي حاجة ما احسن كاع. اجي يلا جلس جلس حدا جداك نهضروا بعدا. قول لي بعدا شنو درتي في القراية؟ درت économie et gestion جده. دير الطب اوليدي، دير الطب احسن لك من هاد العجب. تخرج طبيب وتداوي جداك من رجليها، حسن ما كنخسر انا المفالس في الطبه. دير الطب وراه الطب فيه الفلوس، تولي لاباس عليك. ان شاء الله ان شاء الله جده. يلا هاك شد هادي ال costume ديال جدك بوشتا الله يرحمه، دخل وقيسها يلا. واخا واخا انا ندخل نقيسها. ايوا الله يعطيك الخير امي، عذبتي راسك. امي ها هو مولاي احمد داخل. امي السلام عليكم. وعليكم السلام مولاي احمد. اهلا اهلا بن سيبتي العزيزة، نهار كبير هذا. ازارتنا البركة، مرحبا والله حتى توحشناك. كي دايرة لاله زهور بخير؟ انا كاين بخير مولاي احمد. الله اكبر، علاش مالك لاله زهور ياك لاباس؟ انا طاير لي منك. طاير لك مني انا؟ وعلاش امي زهور اش درنا لك؟ الا ما تسمي هاد المرحوم ما عجباتكش، علاش ما سميتيش حفيدك على سمية المرحوم، نبقاو نسمعو سميتو ونتفكروها. هكاك الحاجة، حنا ما غنساليوش من هذا الموضوع ديال السمية، جالسة كتشكاي حتى لامك ياك. ايوا واخا فيك واخا. خليك دابا من رقيه وجاوبني انا. لا لا زهور، وزعما راك انت هي مولات العقل، ودابا كي كيقولوا راك درتي مسامر الميدة ومازال باغا ديري راسك في الدراري الصغار، وإلا كنتي باغا مازال هاد السمية صافي، انا غادي نتزوج على الحاجة وغادي نشوف شي مرا مازال صغيرة وغنولد معاها، وداك الساعة نسميه لك بوشتا. ياك مولاي احمد؟ صافي صافي مولاي احمد، تامين مزيان، الله يسخر ليهم. ايوا هي الا سديتو علينا هاد الموضوع راه طلع لي في الراس وطلع حتى المشاهدين في راسهم. صافي مولاي احمد، ها حنا غنسدوه. ايوا هكا مزيان. جدا جدا. انتم شوفوا كي جاتني. جيتي بحال شارلو. شتي جده واقيلا جاتني كبيرة. تبارك الله تبارك الله، ما كبيرة والو، بحراني تكبر فيها. جاتك تبارك الله بحال المرحوم بوشتا، الله يرحمه ويواليه برحمة الله يا ربي تعالى. فكرتيني يا وليدي في المرحوم بوشتا. ايوا هاتي يا لاله زهره، وجاب لك الله بوشتا صغيور تفكري به المرحوم. الرعد.